هذا أكبر جامع في أفريقيا وثالث أكبر جامع في العالم بعد مكة والمدينة. حطم العديد من الأرقام القياسية وعنده أطول مئذنة في العالم طولها 268 متر، يتسع لأكثر من 120 ألف مصلي، وفيه أضخم ثريا في العالم توزن 8.5 طن، مصنوعة من أجود أنواع الكريستال ومطلية بالذهب ومحمولة على 680 عمود. اختاروها على ساحل البحر المتوسط باش يكون أول حاجة يشوفها الزائر كي يوصل للجزائر، ونجموا نشوفوه من كل مكان في العاصمة. في وقت الاستعمار كان فما كاردينال فرنسي قال: من هنا سنقضي على هوية الجزائر الإسلامية. واليوم وفي نفس المكان صار موجود أكبر وأضخم وأعلى جامع في أفريقيا، بتصميمه اللي راوح بين الطراز الإسلامي التقليدي واللمسة العصرية مع زخارف وخطوط عربية. في الليل يولي يلمع بالضوء كالنجمة. تكلف الجامع حوالي مليار دولار. وتوا احكيولي على أحلى جامع زرتوه.